عاد سيد عبد الحفيظ نجم النادي الأهلي السابق مجددا إلى العمل داخل القلعة الحمراء، وحصل على الضوء الأخضر من جانب محمود الخطيب رئيس القلعة الحمراء في الإشراف على فريق الكرة. عودة سيد عبد الحفيظ للعمل داخل قلعة النادي الأهلي بصلاحيات واسعة، إلى جانب دخول ضمن الترشيحات الخاصة بقائمة محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي في الانتخابات المقبلة، وضعت عليه عبئا كبيرا داخل المارد الأحمر. كان الإعلامي أحمد شوبير قال عبر تصريحات تلفزيونية: سيد عبد الحفيظ هيكون له دور كبير بعد عودته للنادي الأهلي، وعبد الحفيظ هيكون المسؤول الأول والأخير عن كل شيء في ملف كرة القدم حتى في وجود كابتن الخطيب. وتابع: سيد عبد الحفيظ هيكون متواجد معاه في كل الأمور التي تخص ملف كرة القدم، من تعاقدات وتجديد عقود وترشيح المدربين. النادي الأهلي برئاسة محمود الخطيب يعكف على رسم خريطة مستقبلية واضحة بعد عودة سيد عبد الحفيظ بهذا الشكل وبهذا النفوذ إلى القلعة الحمراء. عودة سيد عبد الحفيظ إلى جدران قلعة النادي الأهلي بصلاحيات كاملة تعني أنه ليس مجرد مدير كرة كسابق عهده داخل البيت الأحمر، لكنه يتم إعداده كي يكون الرجل التنفيذي الأول لملف الكرة، وهو أقرب لمنصب المدير الرياضي. يأتي من أبرز الصلاحيات المنتظر أن يحصل عليها سيد عبد الحفيظ داخل القلعة الحمراء عقب عودته بقرار من محمود الخطيب التعاقدات واستخدام اللاعبين وفق احتياجات المدير الفني لفريق الكرة الأول للشياطين الحمر. ثاني المهام الصعبة التي تواجه سيد عبد الحفيظ بعد عودته تجديد العقود لنجوم النادي الأهلي في ظل متطلبات العديد منهم تعديل عقده بعد التعاقد مع أسماء رنانة بمبالغ خيالية، وعلى رأسهم أحمد سيد زيزو، والتونسي محمد علي بن رمضان، والمغربي أشرف بن شرقي، ومحمود حسن تريزيجيه. ثالث الصلاحيات المنتظر أن يحصل عليها سيد عبد الحفيظ المشاركة في اختيار المدربين وإبداء الرؤية في التعاقد مع مدرب يتناسب مع قيمة وشعبية النادي الأهلي لقيادة الفريق الأول لكرة القدم، وذلك تحت إشراف مباشر من محمود الخطيب رئيس القلعة الحمراء. وجاءت ثقة محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي في قدرته على إعادة الانضباط إلى أوضة اللبس، إلى جانب الدفاع عن القلعة الحمراء في المنابر الإعلامية، وذلك لامتلاكه الخبرة الإدارية والاحتكاك المباشر بفريق الكرة الأول. كما يمتلك سيد عبد الحفيظ نجم النادي الأهلي السابق على كاريزما والشخصية القوية، فضلا عن ولائه للقلعة الحمراء. أعلن محمود الخطيب رئيس النادي الأهلي خوضه انتخابات النادي الأهلي بعد قرار تراجعه لتوصيات طبية سابقة. وجاء بيان رئيس الأهلي كالتالي: لقد تعهدت دوما أن أكون على قدر المسؤولية واضعا مصلحة النادي الأهلي قبل مصلحتي الشخصية، حبا وعرفانا بالجميل لهذا الكيان العظيم صاحب الفضل بعد الله سبحانه وتعالى. فعلى مدار ما يقرب من 55 عاما كان النادي الأهلي وما يزال هو وجهتي الأولى ومصدر سعادتي وفخري. خلال السنوات الأخيرة وتحديدا في 2023 تأثرت حالتي الصحية بشكل كبير كما أعلنت سابقا، ولكن قبل أيام قليلة من آخر اجتماع مجلس إدارة رأسته وردتني توصيات وآراء طبية مستجدة أفادت بضرورة الراحة والابتعاد عن الضغوطات تفاديا لأي إجراء قد يصبح ضروريا. ويشهد الله أن تلك كانت للمرة الأولى التي أنحاز فيها إلى صحتي. ومع اعتذاري عن الترشح لفترة انتخابية جديدة تأثرت كثيرا بمشاعر ودعم أعضاء النادي الأهلي وجماهيره العظيمة، كل الشكر والتقدير لهم جميعا. بناء على ذلك وبعد مشاورات عديدة ودية ورسمية تهدف إلى الحفاظ على مسيرة الأهلي في المقام الأول، تم التوصل إلى صياغة للمرحلة القادمة للاستمرار في موقع المسؤولية بما يتوافق مع الحالة الصحية. النادي الأهلي يستحق شكرا أعضاء وجماهير الأهلي الظهر والسند في كل الظروف.